هذه هي. يهدر. السلام عليكم. هذه تشدك. يهدر هو يهدر. تبغوا تبدا؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في أناة الوطنية في برنامج الميزان يهدر، الميزان هدر، الميزان تعب، الميزان عيا. أختي هنا مازال voilà، الأخت راهي من هي تشرلي، قالت لي هذيك الجهة كامل ما مشيتلهاش. أنت راكي عادة تختاري في صوالح؟ طيب أنا نروح نضرب دورة من هيه. هيا صاحبي تبعني، بقاي تما ديما. هنايا الملابس تاع النساء راه غير جديد أخويا. هيا مدام تمتعي، هيا مدام تمتعي. شوف ها الروز، ها انا ما نفهمش هاد الصوالح ولكن ها طاكسي هادو توزنهم complet بالك 500,000. الميزان يهدر. Toutes les couleurs راهم هنايا. هنا راكو في الحديقة الساحرة، الحديقة الساحرة كاع les couleurs، les couleurs تاع النساء يحبوا ال rose، يحبوا les couleurs يحبوهم النساء بزاف. انا بغي ال rose، grenat، grenat noir. Rose grenat noir، noir. OK rose grenat noir. OK نبقاو في الزلابيه دوباره ولا شنو نديرو؟ كيما تبغي الدوباره ولا هيا كملي الزلابيه. علاش سموها الزلا ولا خليني نبدل لك les couleurs اللي تبغوهم؟ Rose rose grenat noir. OK rose grenat noir. ولماذا سميت بزلابيه؟ سؤال عندك الاسم راه بلساني. واش هي؟ سميت على واحد اندلسي normalement زرياب. كي هشام اقسم بالله ما هي. صبحونا جوجل الو والو. علاش سموها زلابيه؟ علاش سموها زلابيه؟ زلابيه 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 ساهله غادي كي نقولها لك. علاش سموها هكا؟ سموها قلت لك واحد اندلسي. المهم صرات قصة باش سموها زلابيه. يعني سهلت لك. صارت في تلمسان عندكم. ما على باليش. ما على بالك معليش. Rose grenat noir، noir. نعطيك هاد la musique وعاوديها لي. ترن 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 ترن. وتزيد النشيد الوطني كاين فيها معيار. ترن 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 ومن بعد موراها ترن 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 ترن. عطيها لي. ترن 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 ترن. لا ضحكتي، عاوديها بلا ضحك. تخيلي موسيقى وما هذا يا اخي، هذا استعملوها في الافلام الفكاهية، même ديروا sitcom des fois هاد la musique وقتاش يستعملوها؟ ترن ترن. الواحد يبغي يخون. كيبغي؟ يخون. لا كيبغي يخون يديروا له تاع Mission Impossible. واه جو عفسه تاع كيبغي يقرعج. كيبغي ينسنس. كيبغي ينسنس. ترن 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 ترن. هذه رسوم متحركة تاعش هذه. رسوم متحركة هذه تاعش. رسوم متحركة تاعش تاع توم وجيري. توم وجيري ثاني يديروا فيها. يديروا هاد la musique؟ هيا هضرنا على القش قبيلات. واه القش. كل شي تبغي؟ نبغي ال rose وال grenat و la plupart noir. ايوا وهاد الرسوم المتحركة تاعش. قلت لك توم وجيري. توم وجيري. طوم شكون وجيري شكون؟ قط والفار. ها؟ قط والفار. صح القط والفار. طوم شكون هو؟ Est-ce que الفار وجيري هو القط ولا شكون؟ طوم القط وجيري الفار. واه. كيفاش؟ واه ترجمتها لك. طوم القط وجيري الفار. المشكل اللي بيناتهم؟ هذول مدابزين. علاه؟ الاخر يبغي ياكله وعاود من بعد هكا يشفق عليه وكاع. القط يبغي ياكل شنو يبغي ياكل؟ يبغي ياكل الفار. ايوا الفار مالاه؟ يدير له قوالب بزاف. الفار يدير قوالب لمن؟ للقط. للقط، والقط finalement شحال من خطره مسكين يغيظه. لا لا. ما يبغي يدير له مهما كان هذا الانسان هذا الحيوان. Des fois يسلكه حاشاك من الكلب. تكون؟ الاخر. القط. علاه بصح؟ حنين. Non، المخرج علاه اختار هاد؟ هكا باش يدير الاخوه، باش يعلم بزوج كي راهم يتفرجوها ولا كاع اللي يصرا، كاع اللي يصرا زعما ما جمل على خوك عسى هكا اللي دارها. الكلب واعر. كلب واعر. وعلاش يقول لك كلب fidèle؟ لا ما كاش منه. كلب ماشي fidèle، يقول لك هكا وفي وكاع. الكلب هو. وعلاش سموه كلب؟ كانوا قاعدين يسموه غزاله، ها سموه كلب. كلب. ها الكلب يبقى كلب من حوز دايما. لا يبقى كلب، يبقى كلب، هاو كلب يقعد كلب، هاو يقعد. يقعد كلب. OK، نعاود نرجعوا للسؤال تاعنا، ما تطول ما تبعديليش. ترن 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 ترن. راني نشوف كاش واحد نسقسي وعاود تقعد كاش برنامج اخر. مرسومة هكا شكون على ما سمعوا؟ انت قلتي توم جيري، قلت لك لا لا على على تأمني انا كنت نتفرج غير سالي. اش دخلنا في سالي؟ فاروق انت تفرجت هذه المكيات ولا عمرك؟ الاجابة عندك تحدي ولا ما؟ ترن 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 ترن. انت شو قلتي؟ كي شديت ال rose. انا كان عندي الفهد، اي هو الفهد الوردي. En français؟ ايوا الفهد en français. الوردي شو هو؟ rose. هنا كي تسمعوا الطيط واش معناتها؟ معناتها كاين puce واحد كيجي خارج وهنا ما كاش الاخوة الحق تاع ربي، ولكن des fois يكون بعض الاخطاء، يكون واحد ناسي trac هذيك. الفهد الوردي en français يسموه la pan فهد. السبع كيسموه؟ Lion. Le lion. Le lion. والفهد دوختك. دوخت. الفهد الوردي en français؟ Je sais. ها؟ Je sais pas. باطل اخر طيح. راني ناسيه. La pan. La pan. La pan كملها. La pan. La pante. Tère. La panthère. C'est la panthère. فهد. La panthère rose. La panthère. صفق على روحك، صفق على بعد enfin بعد اسبوع غبنتك على بالي، parce que على بالك ولاو يشكوا باللي راني ندخلهم دي ما تكون عنده الاجابة، ولكن ايه مبروك عليك اختي. الله يسلمك خويا، بارك الله. عندك لك هادو من بعد اختاري حاجة من عند مهدات، من عند امزا. Malgré زعما تهلاو فيا في السومه في كلشي ونزيد نخسر حشومه نحشم. لا معليش، كلمة امزا كيلو. ما شاء الله دخلت عندهم سومه شابه، حتى المعاملة جو يخلوك تعاود تولي عندهم زعما. اي très bien. اي ça va. OK، اي انا ما عليها غير نقول لك تهلي في روحك اختي. بارك الله فيك خويا، الله يحفظك. وان شاء الله نشوفوك في جديد ان شاء الله يا رب. على كل حال هي خدمت معايا في سلسلة الحوش، خدمت معايا في الفيرما، وان شاء الله هذا العام يكون معنا المنشار، يعني كامل الاعمال اللي كانوا معايا الا وكانت الاخت اشراق تكون معايا. انا نقول لك عطله سعيدة كي راكي في العاصمة انت والعائلة وكذا. ربي يخليك. تسلمي على العائلة تاعك اللي راهم في وين قلتي سكنوا؟ تيبازا. تيبازا وتاع باب الزوار ثاني. اي بارك الله فيك. اي بسلامه، صحيح صح، الله يحفظك. هذه هي سموها la panthère rose، والسلسله توالفتوها، سلسلة parce que ال caméraman دار ليها والحصه والفتوها خفيف ظريف. حنا حابين نرفحوا عليكم فقط، حنا ماناش ندير لكم يعني مستوى ثقافي لا، كل واحد والمجال تاعو. حنا رانا في الفكاهة، نبقاو في الفكاهة. انا ما عليا غير نقول لكم نحبكم، سليم قال لك نضرب لكم موعد غدا في نفس القناة الزرقاء، الازرق السعاني ويا حبيبي ودي علماني، قناة الوطنية. تحية كبيرة كامل العمال القناة وصديقي وحبيبي واللي عزيز عليا فاروق كاميرامان خويا. سلام، سلام عليكم.